مبادرة ثراء مستعدين لعودتنا؟ هي مبادرة أنشئت في جامعة الملك سعود تهدف إلى زيادة المعرفة بالتخصصات وتقديم الدعم للطلاب خلال مسيرتهم الجامعية. باختصار، مع ثراء ما راح تضيع أبداً. حنا متواجدين علشان نعطيكم المعلومات اللي تحتاجونها عن التخصصات. مو بس كذا، وأيضاً بنكون معاكم خلال مسيرتكم الجامعية. اسأل ولا تشيل هم.